انواع الاساتذة نهار الدخلة تاع القراية، part 2. الاستاذ الواعر. واللي مالف بالحفا ينسى صباطو. ليكون في علم الجميع، انا هنا جيت نقري ما جيتش نحرش. اول حاجة ما كاش الهضرة في ال classe، تليفون ممنوع، الفسيال على صاحبك ما كاش، التواليت ما كاش، كانوا عندك 3 شهور عطله ما راحش فيهم التواليت. بالنسبة للغياب نقدر ندخلك الا جبت شهادة وفاه. شنو هذا؟ الاستاذة تاع رياضيات. اسمعوا، لازم تلقاو لي حصة اضافية باش نزيد نحكمكم، رانا retard في ال programme. انا قلت لهم لازم نبداو نقراو في اوت وهما ما حبوش. كاينه. الاستاذ الحلاب. شكون يمسح لنا السبوره؟ انا تفضل يمسح لنا السبوره. ياسمين طلعت تكتب لنا التاريخ؟ ياسمين ولا المكان؟ ساره طلعي انت يا خير، خطك شباب، خطك هايل. استغفر الله. الاستاذ الفنيان. كيما على بالكم العودة تجي شوية صعيبة، ولهذا قررت اليوم نديرو حصة تعارف، كل حصة يطلع يعرف لنا واحد بنفسه. بصح شيخ رانا 42 واحد في القسم، وراه المشكل عام طويل نديرو 42 يوم. الاستاذة العنصرية. شكون يقدر يعطيني اسم حيوان بري؟ الأسد. احسنت، انت باين باللي باباك باباك قاري، باباك ingénieur. صح، دوكا شكون يقدر يمثل حيوان يطير؟ هذا البقرة. انت حمار، باين باللي باباك باش يخدم، باباك وسيع. هي يعني البقرة كان دير شوية courage تقدر تطير.